النملة فوق خدود الرملة، يمر عليها الموج تصبح ذكريات. يا ليام كفاية، يا ليام كفاية، تعبنا من القهار، عشنا ألف حكاية وآخر الحكايات. مثل خطوط النملة فوق خدود الرملة، يمر عليها الموج تصبح ذكريات. يا ليام كفاية. كفاية يا ليام صبرك ليل وطويل، جرينا ورا أحلام عدد نجوم الليل. كفاية يا ليام صبرك ليل وطويل، جرينا ورا أحلام عدد نجوم الليل. حلوة ومرة انتي نعيشك مهما كنتي، حلوة ومرة انتي نعيشك مهما كنتي، ويكفي نعلي بروج تشهد عاللي فات. يا ليام كفاية، يا ليام كفاية، تعبنا من القهر، عشنا ألف حكاية آخر الحكايات. مثل خطوط النملة فوق خدود الرملة، يمر عليها الموج تصبح ذكريات. يا ليام كفاية. والله سيدي كل ساعة. عايش الكل. شفالك الكل. عسلامة، مرحبا، تفضل. شكون سيادتك؟ اسماعيل، اسماعيل، ما تبدلتش ياسر انت. ها اسماعيل، شكون السيد هذايا؟ نعرفش، نسخيب مع الجماعة. نعم؟ نسخيب مع الجماعة. نسخيبوا مع الجماعة. باهي، بنمشي. تفضل. شكونك انت يا ولدي؟ ثبت فيا مليح، كنتش نسخيلك باش تنساني. مبول سيادتك جاي تعدي عليا في وقيته. فضل اخرج من هنا، ترى ابعد لك. تو تفكرتني؟ عندك الحق، حتمتني نغصت حياة برشا ناس، ورميت برشا ناس في الحبوسات، وبعثت برشا ناس للفينجا، ويتمت برشا عيل. عندك الحق تنسى، أنا ما كانش يجي على بالي بكل أنك تنساني. أنا صلي على النبي وثبت روحك، بالك شي غلط ما عقلتكش. شكونك انت؟ نفكرك وما عقلتنيش باش نرجع بيك 20 سنة لتالي. restaurant جوفانوتي، اش قولك؟ تفكر ولا؟ ماريا، اوديت، البشاوش، ويمينة. يمينة انت عفيف؟ عندي مدة طويلة نستنى لك فيها النهار. 20 سنة يا اسماعيل. ذا بيا نقتلك 1000 مرة. تخافش، ماكش باش تتعذب. كرتوشة واحدة، اختار وين تحب. كلمتك هذه. عمي عفيف. لا سعيد. يا سعيد عايش ولدي كلمه. عمي عفيف يفضلك. النوع هذا يا سعيد ما يفهموا كان باللغة هذه. عمي عفيف لغته هو ماهيش لغتك انت. كان تقتلوا اللي عملته الكل ما عادش عنده حتى معنى. هذه بنتك امل يا عفيف. بابا.